اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا شباب كملت اللافتة، المنزل العراقي. هسه طبعا راح ندخل لكم بالمحل ونشوفكم كل التفاصيل والبضاعة والشغلات الحلوة المتوفرة عندنا، الشغلات المنزلية الأصلية، البالة الألمانية، السيلفر كريست. أول مرة خلينا ندليكم على عنواننا. عنواننا طبعا هذاك الشارع العام، عنوان بغداد العبيدي، شارع الجامع، هذا الشارع العام. وهاي الدخلة هيجي، الدخلة هي شارع الجامع. شوف هاي العمارة الخضراء، اول ما تطب من الشارع العام العمارة الخضراء، احنا الركن اللي بصفها هذاك الشارع العام. هاي بغداد العبيدي، تنزل من الشارع العام راح تلاقيك هاي العمارة الخضراء، احنا اللي بصفها الركن. شوف هاي طبعا هذا فرع، هذا الركن، شوف هاي الركن. المهندس طبعا هاي اخويا حميد المهندس، حميد راغب المهندس، وهاي مصطفى راغب هم المهندس. لا شغل وياكم. المنزل العراقي، هاي طبعا الباركود يدخلوا عليه. ان شاء الله ندخل للمحل. طبعا هسه وقت تعزيله، ما دام ماكو احد يعني نستغل الفرصة. طبعا شباب كل شيء متوفر، شكو ببالك. شوف اللهم صل على محمد وال محمد، شكو ببالك قطعه اصلية المانية شركة سيلفر كريست، شكو ببالك متوفر. طبعا شو تسوي من تشوف المقطع؟ القطعة اللي تعجبك راسا طق صوره للشاشه، طق صوره للشاشه ونزلها بالتعليقات. الموظف راسا راح يكتب لك سعرها وتفاصيلها. طبعا كل شيء متوفر. ها ومو بس هاي، طبعا شباب كل ما تجونا كل يوم كل يومين المحل يتغير. شلون يعني يتغير؟ يعني تنزل بضاعة جديدة، يعني هاي القطع القديمة تنباع تنزل جديدة، القطع القديمة تنباع ترجع تنزل جديدة. يعني اكو شغلات بالمقطع هي مبيوعة، يعني جوز مبيوعة، ولكن تجي تلقى شغلات افضل من عندها، ويعني شغلات ارتب واحدث من عندها. يعني شكو ببالك، شكو ببالك، شكو ببالك شغله غريبة ما موجودة كذا ما متوفرة، هاي موجودة بالباله استاذي. شغلات غريبة هسه عندك، هاي مثلا هي عجانه، هي خفاقة، هي طاحونه، هي خلاطه، هي مبراشه، هي ما اعرف شنو، كل شيء تسوي. يعني هاي شوف هاي ابسط قطعه، ابسط قطعه. شوف هسه عندك ذيك القطعة تصعد لي فوق كذا. فشباب كل شيء متوفر. هنا عندك blower بنزين، مكانس كهربائية كذا، هنا ميز التجهيز، كل شيء متوفر. شوف يا استاذ عندك هسه مثلا هاي مكنسة، مكنسة مال هاي مكنسة ومغسله، تغسل التخم، المفروشات، البردات. هاي عندك منقيه مال جاو، عصارة بطيئه، يعني مال الصاج باشكالهن وبانواعهن. يعني عندك مثلا هاي عجانه مال كيك، هذيك عجانه مال كليتشه، عرفت شلون؟ مال قهوة، مال توست، ما اعرف شنو، كل شيء متوفر الحمد لله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اهلا وسهلا بكم. طبعا.